أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر من خلقه جميعا. الله أكبر مما نخاف ونحذر. حسبنا الله وكفى. سمع الله لمن دعا. ليس وراء الله مرمى وليس وراء الله منتهى. حسبنا الخالق من المخلوق. حسبنا الرازق من المرزوق. حسبنا الله الذي هو حسبنا. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله على من آذانا. حسبنا الله على من تربص لنا وراقبنا. حسبنا الله على من وسوس لنا. حسبنا الله على من أراد إخافتنا. حسبنا الله ونعم الوكيل على من خيل لنا. حسبنا الله ونعم الوكيل على من أراد إضعافنا. حسبنا الله ونعم الوكيل على من حسدنا. حسبنا الله ونعم الوكيل على من حسدنا من النساء. حسبنا الله على كل حاسد للنعمة والرزق. حسبنا الله على كل حاسد من الرجال. حسبنا الله على كل حاسد من الجان. حسبنا الله على من حسدنا على الزواج. حسبنا الله على من حسدنا في كل خطبة للزواج. حسبنا الله على من حسدنا على قوة الشخصية والحضور في المجالس. حسبنا الله على من حسدنا على طلاقة اللسان والفهم والبيان. حسبنا الله على من حسدنا على الكلام والابتسامة. حسبنا الله على من حسدنا على سرعة البديهية والعقل والفصاحة. حسبنا الله على من حسدنا على قوتنا ونشاطنا. حسبنا الله على من حسدنا على الصحة والعافية. حسبنا الله على من حسدنا على العقل والحفظ والذكاء. حسبنا الله على من حسدنا على العلم والتعليم والمهارة والقدرة. حسبنا الله على من حسدنا على التفوق والنجاح والشهادة والامتياز. حسبنا الله على من حسدنا على جمالنا على لباسنا على زينتنا وأذواقنا. حسبنا الله على من حسدنا على ملامح الوجه والشعر والأسنان والبشرة. حسبنا الله على من حسدنا على التجارة والمال والكسب والعمل. حسبنا الله على من حسدنا على الوظيفة والرزق والراتب. حسبنا الله على من حسدنا على أخلاقنا على صبرنا على تحملنا على سمعتنا ومحبتنا وقبولنا بين الناس. حسبنا الله على من حسدنا على تناسق أجسامنا على وزن أجسامنا على شهيتنا في طعامنا وشرابنا. حسبنا الله على من حسدنا على البيت والفراش والنوم والراحة. حسبنا الله على من حسدنا على القوة والمستقبل والاستقرار. حسبنا الله على من حسدنا على الزوج والذرية. حسبنا الله على من حسدنا على تربية أبنائنا ومحبتهم لنا ومحبتنا لهم. حسبنا الله على من حسدنا على النظافة والترتيب وحسن التصرف. حسبنا الله على من حسدنا على البيت وعدد الغرف في البيت والأثاث في البيت والإضاءة في البيت والهدوء في البيت والأهل في البيت. حسبنا الله على من حسدنا على إخلاصنا على صدقنا على أماناتنا وكرمنا. حسبنا الله على من حسدنا على بر الوالدين وصلة الأرحام والجيران. حسبنا الله على من حسدنا على ديننا على التزامنا على صلاتنا. حسبنا الله على من حسدنا على سفرنا وتنقلنا ورحلاتنا وتنزهنا. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عائن حاسد من الجان. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل عائن وحاسد من الأقارب. حسبنا الله على كل حاسد يهودي. حسبنا الله على كل حاسد نصراني. حسبنا الله على كل حاسد زاني. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله وكفى. سمع الله لمن دعا. ليس وراء الله مرمى وليس وراء الله منتهى.